مساء الخير، مساء النور، مساء الفرح والسرور عليكم غالياتي. وشراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اول حاجة نبداو بها la vidéo تاعنا كيما العادة، نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. والوصفتنا لنهار اليوم يعني جيتكم بوصفة الزمن الجميل، يعني ال flan تاع الطبقات يجي ولا اروع، يجي هايل يعني ما شاء الله. كملوا ان شاء الله معايا la vidéo للاخر باش تعرفوا طريقة التحضير، وندخلوا الخيمة تاعنا كيما العادة والعوايد. نبداو على بركة الله، بسم الله. واش عندنا؟ عندنا يعني كاطو هكذايا، هذو les boudoirs يعني تاع كيما نقولوا تاع الباكيات، بسكوي عادي يعني هذوك تاع ثلاثة اللي يجوا ثلاثة في ال paquet هذاك الاحمر. يعني هنايا نشمخوه بالقهوة، درت شوية قهوة يعني طايبه تاع البخاس، درت لها زوج مغيرفات هكاك تاع السكر باش ما تجيش مرة، ويعني ونغطسوا هذيك الحبيبة تاع الكاطو تاعنا في القهوة ونستفوهم في ال plat يعني كطبقه اولى. وهنايا نجوزو يعني للكريمه تاعنا. واش عندنا يعني كطبقه ثانية؟ عندنا paquet flan يعني vanille، زوج مغرفات تاع سكر ونص ريتله تاع حليب حبوباتي، نص ريتله حليب، paquet flan vanille، زوج مغرفات سكر وزوج مغرفات مايزينا. نخلطوهم هكذا بارد في بارد وندوهم فوق النار يعقدوا. بعد اللي يعقدوا لنا نديروهم يعني كطبقه فوق هذاك البسكوي يعني. وهنايا ما نحوش كامل يدينا حبيباتي، يعني نقعدوا غير نخلطوا باش هذيك المايزينا ما تهبطلناش للقاعدة يعني وتحرق لنا. نقعدوا هكذايا نخلطوا حتى وين تتكاثف معانا هكذايا وديرنا يعني نبابل. بعد اللي دير لنا هكا تتكاثف معانا ودينا دوك نبابل، نحوها ونديروها يعني فوق هذاك البسكوي يعني كطبقه ثانية هكذايا. نديروها كامل هكذايا نفرشوها فوق هذيك البسكوي يعني تجي التحلية ما شاء الله منعشه، تجي بزاف بنينه يعني وبارده، surtout كي تبرد هكذايا تجي هايلة لسهراتنا يعني هكذايا كما نقولوا لساير الايام ولا سهرات رمضان ان شاء الله، تجي بزاف بنينه يعني تجي هايلة، هي تاع بكري يعني. وهنا الطبقة الثانية واش عندنا؟ عندنا ثاني نص ريتله حليب واحدة اخرى، زوج مغرفات مايزينا، زوج مغرفات سكر، و paquet flan fraise يعني الذوق اللي كما نقولوا اللي حبيتو ديروا fraise vanille كما نقولوا، بداو باش حبيتو طبقات. انا بديت ب vanille ومن بعد زيد هنايا في الوسط زدت fraise، وما ولي لحقت معايا هنايا كما نقولوا اللي وصلت معايا هنايا نقولها اختيتو ربي يفرحك، ما تنسايليش هذاك ال j'aime وهذاك abonner ان شاء الله يا ربي في ميزان حسناتكم خياتي. وهنايا كي كملت مع كي طابت لي يعني هذيك الكريمة تاعي كيما طيبت يعني طبقه تاع ال vanille، بعد اللي يعني تخترت لي ودارت لي دوك النبابل، ثاني جيت نتفرخها فوق هذيك الطبقة اللي كانت يعني خليتها تبرد لي فوق الفريجيدير. شوفوا ما نجي ندير هذيك الطبقة يعني ال deuxième كنت تاع ال vanille درتها في الفريجيدير تبرد، هي بالخف تشد روحها، من بعد غير تشد روحها شوية تكون هذيك الاخرى تاعكم يعني الكريمة تاعكم طابت لكم كيما نقولوا، فرشوها فوق هذيك الطبقة تاع ال vanille. ونزيدوا الطبقة الثالثة اللي هي عندنا ثاني كيما الاخرى، نص ريتله تاع حليب، زوج مغرفات مايزينا، زوج مغرفات سكر، و paquet flan choco حبيباتي، ونديروهم يعقدوا فوق النار يعني كيما نقول لكم هكا مع التحريك المستمر، ما نحوش كامل يدينا باش يعني هذيك المايزينا تاعنا ما تنحرقناش. وهنايا نجوز ثانيك نزيد الطبقة ديك الثالثة بعد اللي خليت هذيك الطبقة تاع ال fraise تجي يعني تبرد لي في الفريجيدير، نزيد هنايا الطبقة الثالثة خياتي. وهنا صفيتها على جل الفراره يعني صفيتها باش تجينا lisse. وهنايا نجوزو للطبقة الاخيرة واللي هي واش عندنا؟ هذه الطبقة اللي تجي هايلة وتجي بزاف بنينه يعني بنه خرافية خياتي، تجي اروع ما يكون. وهنا واش عندنا؟ عندنا كاس ما، paquet flan chocolat، وحده نسكافي. وهنايا ثاني كندير لها زوج مغرفات تاع السكر باش ما تجيناش سامطه، ونديروها تغلي فوق النار غير ترفد الغليه نحوها يعني تجي comme la gelée، تجي بزاف بنينه خياتي وتجي هايلة، تجي اروع ما يكون يعني. نديروها كطبقه اخيرة يعني من الفوق. وهنايا كي رفدت لي الغليه هنايا غير ترفد لي الغليه اني نحيتها ونخلوها تبرد شوية هكا، حركوها بال fouet غير شوية، انا ديتها فوق باسينه وخليتها هكذايا كما نقولوا نواسي فيها، نحرك فيها حتى وين يعني دفات لي شوية. جيت هنا نفرخها فوق هذيك الطبقة الاخر، فوق الطبقة يعني تاع ال flan يعني الطبقة الاخيرة، تجي هايلة وتجي ما شاء الله. التحلية نتمنى من كل قلبي ان شاء الله تعجبكم حنوناتي وديروها في سهرات رمضان يعني هكا في ساير الايام، تجي اروع ما يكون خياتي، غير تجي هايلة بزاف يعني. هي تاع الزمن الجميل تاع بكري كنا نديروها كامل يعني البيوت الجزائرية كامل كنا نديرو هذه الوصفة يعني تجي بزاف بنينه، وفكرت بها حبيبات القلب ان شاء الله تجربوها وتجي هايلة وبزاف يعني بنينه، وتجي كريميه وتجي باردة وتجي. تجي ما نحكي لكمش، يعني هايلة بزاف. وهنايا نجوز نقطعها بعد اللي خليتها كتبرد في الفريجيدير، نجوز نقطعها مع حنوناتي، يعني هكا قطعتها مربعات، وكان التزيين يعني خفيف يعني ظريف، درت لها غير شوية كاوكاو effilé هكذايا من الفوق، يعني التزيين اختياري، تحبوا كاطو يقعد لكم ستوه من الفوق كيما تحبوا خياتي. وما تنساوش اختكم حبيباتكم حبيباتي عفوا حبيباتي، ما تنساونيش يعني بهذاك ال j'aime وبهذاك l'abonné، وان شاء الله في ميزان حسناتكم. واللي اول مرة تشوف قناتي نقول لك اختيتو الف مرحبا وسهلا بك عند ام نادر وامين. ولا حبيتو خياتي ولا حبيتو يعني ما نحسيفش عليكم فضلا وليس امرا، بارطاجيو لي قناتي مع احبابكم مع ناسكم، يعني بارطاجيو لي قناتي باش تتفاعل لي شوية، يعني التفاعل راه بزاف ناقص والله يا خياتي، غير راني نتعب يعني على قناتي يعني، والتفاعل راه قليل. نتمنى من كل اخت شافت يعني la vidéo تاعي تبارطاجي لي قناتي، وفي ميزان حسناتكم، وان شاء الله ربي يفرحكم بما تسعاو كيما فرحتوني، ربي يفرحكم ان شاء الله بما تسعاو في الدنيا وفي الاخرة. وهنايا بعد اللي قطعتها معاكم شوفوا كاش جات اروع ما يكون. شوفوا جا ديك الطبقة تاع البسكوي من التحت، طبقه vanille، طبقه choco، ومن الفوق هذيك الطبقة يعني التالية جات كما نقول لكم la gelée، جات بزاف بنينه. شوفوا تبرق وجات ما شاء الله اروع ما يكون. واش نقول في نهاية la vidéo، ان شاء الله نخلي لكم لهنا والامان وسلام، الى فيديو اخر حبيبات القلب.